مش المفروض خالص ان انت تتكلم عن المنتج او الخدمه اللي انت بتسوق لها في الاعلانات بتاعتك. على فكره هتقولي طيب المفروض اعمل ايه؟ هقول لك المفروض تتكلم عن النتيجه اللي منتجك بيحققها. فانت هتقوم تزنقني وتقولي طيب انا مش فاهم، يعني ممكن افهم النتيجه اللي منتجات كتير تانية بتحققها، مثلا زي ادويه بتقتل الالم، او زي الاكل هتبقى حاجه طعمها حلو وخروجه. بس انا مثلا ببيع هدوم، ازاي اقدر انقل للناس نتيجه معينه؟ ما هم هيلبسوا الهدوم وخلاص. هقول لك عشان كده الفاترينا بيبقى فيها مانيكان، والمانيكان ده بيبقى شكله فت جدا والتيشيرت عليه مظبوط قوي، عشان تتخيل نفسك مكان المانيكان دوت وانت شكلك جامد قوي في الهدوم اللي انت هتاخدها دي. فلو انت عايز تنقل ده للميديا، ممكن تبقى حاجه بسيطه شبه ان انت تصور الهدوم دي على موديل، والموديل ده يكون الشكل بتاعه وسيم او جذاب. وعلى فكره ده مش اختراع جديد، كل البراندات الكبيره والعالميه بتعمل كده، زي مثلا اخر حمله اعلانيه ايف سان لوران عملتها اللي جابوا فيها امير عيد. وممكن برضو زي اعلانات اكس اللي هي عباره عن ايه، بيقول لك انت مش هتقلق من الريحه بتاعتك بعد كده تاني، لدرجه ان انت كل الستات اللي حواليك هتشوفك جذاب الناس كلها هتتلم حواليك كده، فانت هتبقى مركز اهتمام. ودي حاجه كل البني ادمين بتحبها، ان هم يبقوا مركز اهتمام. دي حاجه المنتج بتاعنا هيقدر يقدمها لك، عشان انت ريحتك هتبقى جميله. فانت ايا يكن المنتج او الخدمه اللي انت بتقدمها، فكر كويس، ودايما هتلاقي نقله معينه انت ممكن تنقلها للعميل بتاعك، تاخده من النقطه الف للنقطه ب، وقتها هو هيشتري النتيجه مش هيشتري المنتج.